نور الإيمان يهدي سجانه، بالسجن كان صبر قرآنه، نور الإيمان يهدي راهب العترة، راهب العترة، ما شاء الله ما شاء الله، يهدي سجانه يهدي موسى بن جعفر خلوده صورة عن فضله تدل، تنطي للإنسان حقه تحمي قانون العدل، تنطي للإنسان حقه تحمي قانون العدل، بها للأجيال حكمة وتنفعل عند عقل، بها للأجيال حكمة تنفعل عند عقل، واللي ينجح بامتحان الفكرة ثابت ما يزل.